الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. إِنَّ اللَّهَ فَالِقُ الْحَبِّ وَالنَّوَى،
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله ذلكم الله إن فأنى تؤفكون إن يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي إن ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق
فالق الإصباح فالق الإصباح فالق ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي
السماء ماء فأخرجنا به نبات نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه والزيتون إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات
وجنات وجنات من أعناب والزيتون والرمان والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمر والزيتون والرمان مشتبه وغير متشابه انظروا إلى ثمره إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى
سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أن وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار، لا تدركه الأبصار وهو
خالق كل شيء أبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم، قد جاء من عمي فعليها وما بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى بسم الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج والذي أخرج المرعى فجعله
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء سنقرئك فلا تنسى فذكر
فذكر إنما بعد الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح خير وأبقى إن هذا صحف إبراهيم وموسى. الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياك نستعين إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
اهدنا الصراط المستقيم.